لا تحكي عربي. بنية تحكي انجليزي. احكي بخير، احكي انجليزي، يلا شوفنا. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغله هاي. يلا يلا سولف. انا انجليزي مالي full، وواحد على واحد، واذا سافر دولة اوروبية خذني وياك واترجم لك. يلا هذا test، يلا هذا test. ده انجليزي دي يا مرسي. هاي شو هاي كلاوات؟ امريكا تحتاجني. والله قراءة كذاب، كل شيء واقف. Test هيدا كويس. Oh my God، wow. ها كلاود 56 طلع كل شيء ما يعرف، عايش برا. ذكرني بعد، ترى انت تحكي لغة مو انجليزي، ده يحكي لغة مو انجليزي. ما عندكش social political comprehension. ايه؟ Social political comprehension. هو يخبط يخبط خباطه. ها هدى حافظ، ها هدى حافظ، انا عبالي هدى جيراننا. تعال ابراهيم، تعال.